سبحان الله. الحمد لله. الله أكبر. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. إن الله مع الصابرين. حسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم اغفر لي وارحمني وديني وفيني وارزقني. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم.